السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في درس جديد في سلسلة تعلم الإكسل من الصفر. دونك غادي نكملو في لا فونكسيون سي كنا بدينا فيها في الفيديو اللي فات. بدينا في لا فونكسيون سي. دونك هذا ليكزيرسيس 2 في لا فونكسيون سي. دونك هنا عندنا هاد لو تابلو، عندنا في لا بروميير كولون عندنا لي برودوي، في لا دوزيام كولون عندنا مينيموم، وفي لا troisième كولون عندنا ستوك، وهنا في لا كولون دي ولا لا كاتريام كولون عندنا لو ميساج. شنو مطلوب منا؟ دونك مطلوب منا عندنا هنا كيقول لي اون دو فير اباريتر لو ميساج رupture en colonne D si le stock minimum dépasse le stock en cours. D'accord. On doit faire apparaître le message. خاصنا هنا يتافيشي واحد الميساج rupture في لا كولون دي، يعني هنا في الميساج. Si le stock minimum, il a qu'un le stock minimum dépasse le stock en cours. Il a qu'un le minimum, كبر من le stock. Donc là, غادي يكتب لنا rupture. Si le minimum est supérieur à le stock en cours. D'accord? Donc alors, on clique هنايا نشوفوا le message le produit 1. Donc pour insérer la fonction si قلنا كنمشيو ل if x. Donc on a pour insérer les fonctions. Donc insérer une fonction, كنكليك على if x. دونك ناخذ لا فونكسيون ديالنا سي هنايا وكندير اوكي. داكوغ. دونك هنا سي ملي يكون عندنا كونديسيون، يكون عندنا شرط. داكوغ. شنو هو الشرط ديالنا هنايا؟ هو ان هذا الا كان صغر من، الا كان المينيموم صغر، الا كان المينيموم كبر من لو ستوك غادي يكتب لنا غيتور. سينون سيتي الا كان العكس خاصو يخلي لنا هنا خاويه، يعني ما كاينش مشكل. داكوغ. دونك تيست لوجيك. Donc, le test logique, c'est la condition. La condition ديالنا, si le minimum, donc si le minimum, on clique sur le minimum, si le minimum est supérieur strictement dépasse, يعني كبر dépasse, supérieur, donc est supérieur strictement à le stock. على هذا. D'accord. قلنا لي إلا كانت B2 supérieur على C2 غادي تجي لنا هنا وغتكتب لنا rupture. D'accord. Sinon, donc cette valeur c'est faux, il a خليناها خاويه غادي يكتب لنا faux. D'accord. Donc حنا بغينا ما يكتب لنا حتى شي ميساج. دونك غنجربوا غنديروا اوكي دابور باش نشوفوا واش غيعطينا. هنا كتب لي فو، نورمالمون ما كتبش لي ريبتور. علاش؟ حيت قلنا حنا امتى غيكتب ريبتور؟ الا كان لو مينيموم كبر من لو ستوك. هنا في هذا البرودوي 1 المينيموم راه صغر من الستوك. هادشي علاش عطاني فو. جو في ريكوبيي لا فورمول. غنجي هنايا لو بوين انفير دروا وغادي نريكوبي لا فورمول فيغ لو با. فوايي مثلا بانه هنا عطاني مثلا في برودوي 2 عطاني ريبتور. علاش؟ حيت هنا عندي في المينيموم 260 وهنا عندي غير 63. سكي في دير بان المينيموم ديالنا راه كبار من ستوك. هادشي علاش عطاني ريبتور. مي في لي زوتر كا ملي كيكون مينيموم صغر من لو ستوك كيعطيني فو. حنا ما بغيتش هاد فو ما تبانش ليا، بغيت يكتب لنا غير ريبتور. مي ملي كيكون مينيموم صغر من الستوك يخليها خاويه، يخليها فيد. الوغ غادي نعاودو لا فونكسيون ديالنا. دونك جو في افاسي هادشي كله. داكوغ. غنكليك هنايا غنمشي انسير لا فونكسيون من اف لي اكس سي. اوكي. دونك سي لو مينيموم supérieur strictement على ستوك، الوغ فالور سي فري. الا لقيتيها كبر من ستوك غتجي غتكتب لنا ريبتور. مي الا لقيتي العكس، لقيتي بان هذا المينيموم صغر من ستوك، دونك غتخليها خاويه. ولكن انا باش نخلي لي هاد لا سيلول في لا فو ديالنا نخليها خاويه، راك شفتوا ملي جربنا في الاول درنا اوكي ديريكتومون، خلينا هذه بحال هكا ودرنا اوكي عطاني فو. انا بغيت هذاك الميساج فو ما يبانش ليا، دونك كنديرو اونتر غيمي، يعني ان ميساج فيد. كندير جوج ديال لي غيمي. داكوغ. ouverture et fermeture. D'accord. يعني un message vide. Voilà, je valide maintenant. حنا معايا بانه هنا عطاني خاويه. وهادشي اللي بغينا حنا. بغينا حنا يكتب لي ريبتور بوحدها، يكتب لي غير ريبتور ملي كيلقى لو ستوك مينيموم، ملي كيلقى المينيموم كبر من لو ستوك. جو ريكوبي لا فورمول. فوالا سي تري بيان. دونك هنا ما كاينش مشكل. ملي كتكون انفيريور راه كيخليها خاويه، مي ملي كتكون سوبيريور راه كاين مشكل كيكتب لي ريبتور. فوايي ايسي بان هذه كبر من هذه هو ريبتور. هنا هذه عطيني في برودوي 7 المينيموم كبر من لو ستوك عطاني ريبتور. مي في لي زوتر كا ملي كيكون المينيموم صغر من لو ستوك راه كيخليه ليا خاوي. سي بون. فوالا سي ان اكزرسيس تري سامبل. دونك هذا ليكزرسيس 2 في لا فونكسيون سي. نشوفكم ليكزرسيس الجاي ان شاء الله.